احمد وليد اسماعيل. جابلك ربي كي تخطيني غادي نموت، شديني عالسقف والفوق، قلتي خلاص انتي على راسك، انا اللي بغيت انا اللي بغيت، يا ما وشحال عييت الصبر وشحال استنيت، جبت هواك انا راضي، جابلك ربي كي تخطيني غادي، شفتني مع الشقة. قسنطينة عاصمة الثقافة العربية. عندهم شهرة كبيرة هذو. فنانات. دروك انا نسالك واحد question صغيرة هكذا، ماذا بك ال répondage تاعها يكون tout de suite تهضر عليه. ايه. شوف وين المسالة، حنا كي نديرو قرطاج هذا واش من نتيجة حنا رايحين نقدموها للشعب؟ هاي وين راهي؟ العالي للشباب ندار للشباب في نفس الاسبوع، وقرا لي هذه المفارقة مصطفى نواسه بكل حيادية. تعرف باللي البارح ماتوا 12 شاب حراقه راحوا من قسنطينه، يعني من قسنطينه ولايات اخرى، وماتوا في البحر وفي قوارب معاهم سوريين. OK، السوريين يروحوا مساكين بقوا يعني الحرب وما بقاو ما ياكلوا كذا، ربي يفرج عليهم. الجزائريين علاه يروحوا؟ ودايرين لهم في نفس الاسبوع مجلس اعلى للشباب ومراجعين الدستور ونقولوا لهم البلاد راح تولي مليحة، يعني لماذا لم يقتنع هؤلاء الشباب وغيرهم وفضلوا الموت على البقاء في جزائر راهي تخدم المفروض لاجل؟ شوف بكل وضوح.